انت والو. لعبنا عسل في كاين شوفوا ممكن نمشي برا هكا، des fois je vois des filles passer، نكون نشوف هكا في طوموبيلتي، نشوف كيفاش تشوفوا فيهم شغل طرف اللحم، والله العظيم. des fois هكا نشوف هنا ريوق ريوق ريوق، pourtant طفله لابسه normalement، elle a un petit jean، un petit haut très joli، ولا غير وحده غير كيما كنت مع اميره، d'ailleurs كنا في العاشور، جات الطفلة وقعت parce que الطوموبيل تاع اميره fumée، كنت نشوف والله العظيم كبير صغير كاع هكا كاع مخلوعين مكبوتين، ما عندكمش والو، تشوفوا طرف هكا، تشوفوا un bras، pourtant on a les mêmes bras، برك انا c'est plus doux، حنا c'est pas la même chose، c'est tout، كيف كيف، بصح لا vous avez la dalle، vous avez la dalle هكا، ما تشوفوا في الناس هكا، تشوفوا le vice في عينيكم، نشوفوه.